نربحوا ان شاء الله، نربحوا اتحاد العاصمة، نربحوهم 2-0 اليوم. يمركي باهلي ومركي الخضيري بدماغه. تحية l'USB وديما l'USB، وان شاء الله la coupe هذه تاعنا، وان شاء الله وانا عند بعضنا راهي في القلب. والله ربي يبارك اخويا، الناس اخويا قايمين دخله نظيفة باحترام اخويا، والله العظيم ما خصنا والو مع العنابه، وكثر خيرهم ذاني والله غير قاموا بينا واستقبلونا احسن استقبال اخويا، وشكرا الناس عنابه من عند بساكره. بارك الله فيك. ان شاء الله مربوحه ان شاء الله، ونشكرهم جمعية عنابه على حسن الاستقبال والترحيب تاعهم، ان شاء الله مربوحه ان شاء الله، وراهم خاوتنا الكل ان شاء الله. بارك الله.